خد بقى يا عم عبد الله، جبت لك المره دي صف موت ولا عشان نشوف ايه الكلام. صفه جامده قوي، خدتها من الواد امير بالعافيه. مش امير الديلر، لا. ايوه ايوه، من امير مرتضى، خدتها منه بالعافيه. انت اخوك صالح عامل ايه دلوقتي؟ لسه برضه موقوف عليه غرامات وكده؟ يبقى هات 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 يقعد معانا. ولا علينا بقى التلفزيون بيقول لك ايه، في ماتش جامد قوي. ايه ده؟ ايه الحياه دي يا عبد الله؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ مش ده ميتاب؟ يلا ميتاب هو بتاع الهند، هو بيعمل ايه في ارض الملعب؟ انا مش فاهم حاجه، هو داخل ملعب يصور فيلم هندي ولا ايه؟ هو ده ماتش ولا فيلم؟ انا مش فاهم. انت جبت ايه؟ جبت انهي قناه؟ ايوه هي بتاعت الماتش مش قناه زي. انا مش فاهم حاجه. الحق يلا. مش ده كريستيانو بتاع ريال مدريد؟ هو بيعمل ايه هنا؟ انا مش فاهم. الحق، هو ازاي بيلعب مع سالم الدوسري؟ هما الاتنين في فريق واحد. بتاع دي شكلها جامده قوي. الحق خد الكبيره. مش ده